النهارده الفيديو ان شاء الله نتكلم عن المساحه. يعني في ناس كتيره طلبت مني، استاذ منوب، استاذ محمد، استاذ علي، ناس كتيره بصراحه مش فاكره الاسامي كلها، طلبت مني ان احنا نتكلم عن موضوع المساحه. المتر بيشيل كام فرخه في الشتاء، وبيشيل كام فرخه في الصيف. طبعا اللي هو بيتقال ان المتر بيشيل 10 في الشتاء و7 او 8 في الصيف. الكلام ده ما ظبطش معايا، فاقول لكم الموضوع عن تجربه شخصيه. تمام. كمان لو بتقابلكم الاعراض اللي انا هقولها لكم دي في دوره الفراخ في العمر الكبير، قولوا لي في التعليقات وهقول لكم ايه سببها، وازاي ان احنا نعالج الموضوع ده، او يعني ايه ما يحصلش عندنا. اللي هو الفرخه بتموت في العمر الكبير وجسمها بيبقى ازرق. وكمان الاستسقاء، اللي هو الميه الصفراء اللي بنلاقيها لما بنيجي ننضف الفراخ في بطن الفرخه، بنلاقي ميه صفراء كده، ده اسمه استسقاء. هقول لكم برده سببه ايه. طبعا هو معروف يعني، بس الناس المبتدئين. تمام كده. بس النهارده اليوم ال17 للفراخ، هنوزن الفراخ مع بعض ونشوف وزنها وصل لحد فين. ربنا يزيد ويبارك. انا غيرت العلف طبعا اهو، غيرت العلف. انا كنت الفيديو اللي فات قلت لكم ان انا بدي علف شعريه، انا غيرته العلف نامي اهو. الحبه بتاعته كبيره اهي، ده اسمه علف نامي يا جماعه، 21%. تمام. طبعا العلف غلي 10 جنيه، الشكاره غلت 10 جنيه. بصوا بقى الشركه عامله ايه عطشاني ايه. لقيت في شكاره العلف 5 جنيه، دي هديه العيد، دي العيديه بتاعت العيد اللي الشركه مديها لي. هم يزودوا 10 جنيه، والشكاره بشتري كل يوم شكاره علف، وفي الاخر مش يعني حتى مش هين عليهم يحطوها لي جديده. طيب كتروها شويه، دي مره في السنه. يلا مش مشكله، كل سنه وانتم طيبين. المهم هنوزن الفراخ مع بعض. تعالوا كده نوزن من قدامي كده، مش هخش جوه. هقول في الميزان، استنوا كده، الميزان مظبوط اهو. شايفين ولا مش شايفين؟ عمر 17 يوم. اهدي شويه، اهدي شويه، بس مش هعمل لك حاجه. اهو يا جماعه، كيلو يا جماعه اهي، عمر 17 يوم. انزلي تعالي انت. تعالي. طبعا انا مش عامله مونتاج، الفيديو اللي فيه وزن انا ما بعملش فيه مونتاج زي ما انتوا عارفين، ما بحبش المونتاج اساسا. برضو كيلو الا حاجات بسيطه خالص يعني، الحمد لله. العلف تعالي انت اهو. هما قاعدين جنبي ومطمنيني، انا مالي بقى. اقعدي. دي قليله في الوزن اهو، يعتبر كيلو الا ربع، يعني من كيلو الا ربع لكيلو. حلو جدا يعني، العلف حول معايا وزن حلو جدا بصراحه. ربنا يزيد ويبارك يا رب. كده حلو. انا يعني الاوزان مرضيه على فكره، في كيلو بالظبط وفي اكتر كمان، حاجات بسيطه لو انا جبت من جوه. بس كفايه كده بقى. الفيديو اصلا مش عشان الميزان. تمام. احنا هنتكلم عن المساحه. طبعا انا فتحت فتحه التهويه كلها، حسيت ان الجو اليومين دول دافي، ففتحت فتحه التهويه كلها. بصوا يا جماعه، بالنسبه لان المتر بيشيل 10 فرخات دوا ما ينفعش معايا. المفروض ان المكان اللي عندي ده هوريه لكم كده عملي اهو. بصوا المكان اللي عندي هوريه لكم اهو، مش عارفه شايفينه ولا لا. ده المكان اللي عندي، هقف هناك اهو واوريه لكم كله من جوه اهو. شايفين المكان ده؟ في كمان لسه ورا اهو كده. ده المكان اللي عندي 2 في 5. المفروض ان هو يشيل 100 فرخه في الشتاء. تمام كده، 100 فرخه في الشتاء. انا حبيت ازود بقى وقلت هجيب شويه، ازود واكبر المشروع بتاعي شويه، وجبت 70 الدوره اللي فاتت. طبعا حصلت لي مشكله ونافق بسببها، ما قلتش عليه طبعا، بس المره دي هقول عليه يعني. لما انا كبيري قوي كنت بجيب من 40 ل 50 فرخه. تمام. وكانش بيحصل نافق خالص ولا اي مشاكل، الحمد لله نشكر ربنا. لكن الدوره اللي فاتت جبت 70 فرخه، فحصل مشاكل. اولا كده في 2 ماتوا مني في العمر الكبير. طبعا حلو قوي ان هي رست على 2، بس ماتوا بسبب، يعني هم ما ماتوش كده، ماتوا بسبب. طيب عرفت منين ان هم ماتوا؟ بسبب المساحه بتاع المكان والكتمه ونقص اكسجين. الفرختين ماتوا وهم جسمهم ازرق. فطبعا على طول عرفت مش نقص، مش سموم زياده في العلف. انا عارفه في ناس هتقولي ممكن تكون سموم زياده لان انا ما بحطش مضاد سموم. لا، دي مش اول مره اربي ولا اجيب العلف دوت. المهم كمان اتاكدت اكتر لما فتحت بطن الفرخه، لقيت ميه صفرة، وده اسمه استسقاء. والناس الخبيره اللي معانا عارفه ان ده بسبب الكتمه.
تمام كده. طبعا هي نفس التربية ونفس فتحة التهوية، بس طبعا لما العدد زاد المشكلة دي حصلت عندي. فانا طبعا انا جايبه 77 فرخه المره دي، فطبعا مش هخليهم كلهم في نفس المكان، انا عندي مكان تاني هنقل جزء منه فيه علشان ما يحصلش نفس المشكله بتاعت المره اللي فاتت. تمام كده. وعلى فكره بالمناسبه انا مات مني كتكوت بسبب انقطاع الكهرباء، يعني هما دلوقتي 76 مش 77. الكهرباء قطعت عندي، و يعني مات واحد الحمد لله ان هي رست على واحد، لان هي قطعت طول اليوم اساسا، فكوموا على بعض فالكتكوت مات تحتيهم. طيب يعني انت عايزه تقولي ايه؟ ما فتناش برضو بموضوع المساحه. يعني انا عايزه اقول لو المكان بتاعكم يشيل في الشتاء، يعني على حسب اللي بيتقال، يعني 2 في 5 مثلا المكان بتاعي كبيري 50 فيه، حتى لو في الشتاء في العمر الكبير. تمام. كبيري 60، ما تكترش عن 60، يعني 70 ده كتيره في المكان وهتسبب لي مشكله. 2 في 5 انتوا بقى احسبوها على المساحه اللي عندكم بقى، انا معرفش المساحه اللي عندكم قد ايه. في الصيف في المكان اللي زي بتاعي ده 40 في الصيف، كبيره قوي 40. ليه بقى انا بقول لكم كده؟ ما احنا فرحتنا لما بنجيب مثلا 100 كتكوت عشان نسترزق فيهم، وبعد كده نيجي نلاقي لما يكبروا نلاقي بقى نافق، ونلاقي مشاكل في الدوره واوزان وحشه. لكن انت لو جبت لك مثلا 50 في المكان ده هتطلع اوزان حلوه قوي. انا كنت بطلع اوزان 3 كيلو ونص و3 كيلو في الدورات اللي قبل كده. ما طلعتهاش الدوره اللي فاتت، اخري كان 2 كيلو ونص، وطلعتها بدري كمان. انا لو كنت استنيت شويه كنت طلعت، بس طلعتها بدري عشان ما يحصليش مشاكل، عشان ما فيش نافق تاني، ما يبقاش فيه نافق تاني. فهو ده اللي انا بتكلم عليه. يعني انا بتكلم لكم في حته يعني عن تجربه شخصيه، ان احنا ما نزودش في المكان عن لو المكان زي عندي كده 2 في 5. بصوا يا جماعه، العرض 2 متر، الطول 5 متر، فالمفروض ان هو على الكلام اللي بيتقال ان هو يشيل 100 فرخه، بس ده ما ظبطش معايا، حتى 70 فرخه ما ظبطش معايا. تمام. طب في حاله واحده ينفع ان انت تجيب فرخه في المكان ده، ولو عندك شفاط، لو في شفاط في المكان وفي المكان مهيأ حلو ينفع اجيب 100 فرخه. تمام كده. لكن انا ما عنديش، انا المكان بدائي زي ما انتم عارفين، ان انا بعمل اللي انا اقدر عليه على قد امكانياتي، بشتغل اللي هي التهويه واللمبه العاديه. اكتر من كده انا ما اقدرش اعمل، لان كمان صعبه في توصيل الكهرباء كمان. تمام كده. بالنسبه بقى للعدد كمان في النظافه بيتعب، يعني انا النظافه في العدد الكبير بتعب فيه. بيبقى فيه تحت في الفرشه الميه كده اللي هي اسمها رطوبه، بتعلى رطوبه زياده بسبب النفس الكتير والعدد الكتير، فبيبقى فيه رطوبه في الفرشه زياده، فبيبقى صعب عليا ان انا انضف تحتهم. وانا المفروض ان انا انضف تحتهم كل 3 ايام او كل يومين بالكتير، يعني بالكتير قوي 3 ايام. فهو دي مشكلتي في العدد الكبير. وانتوا بقى طبعا في العمر الصغير ما بنسيبش الكتاكيت في المكان كله. يعني مثلا لو 50 كتكوت يبقى مساحة ياخدوا كده في الاول من 1.5 متر ل2 متر، تحضنهم فيه وبعد كده توسع واحده واحده. ده بالنسبه للعمر الصغير. تمام كده. لان ما ينفعش نسيب العمر الصغير كده علشان ما يبردوش في الشتاء. وكمان يعني انا لو في الصيف هسيبهم في المكان كله، لكن في الشتاء ما ينفعش عشان ما يبردوش، وعشان كمان يعني ايه، الكتاكيت في الشتاء بتحتاج دفى وتتدفى على بعض كده، والمكان يكون دافي. تمام. بس ان شاء الله المره الجايه هكلمكم عن العلف. الناس برضو طلبت مني موضوع العلف، الكتكوت بياكل قد ايه علف نامي وبياكل قد ايه علف بادي، ولحد اخر الدوره كل حاجه ان شاء الله انا برد على اسئلتكم. بس فبخصوص المساحه، المساحه المظبوطه تشوف الفراخ عندك بتتحرك ومرتاحه في الحركه بتاعتها. يعني انا كده شايفه، بس هم عشان متجمعين هناك عشان خايفين من الميزان لما كنت بوزن، عندي المكان فاضي يعني، فهم هيجوا بعد ما نمشي. تمام. وبعدين هنقلهم ان شاء الله، هنقل جزء منهم في مكان تاني. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه حاجه.